السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ معكم ديكولز، نتلاقاو في la nouvelle vidéo هذه ومرحبا بكم في le guide algérien تاع Bloodborne. La précédente vidéo, comme j'ai l'habitude toujours نفكركم، كنا في la clinique تاع يوزيفكا، on a récupéré le deuxième cordon ombilical تاع في la clinique تاع يوزيفكا. Justement هو راهو le cordon ombilical، عندنا زوج، ونفكركم le troisième ساهل ريكوبيريوه في la quête principale تاعنا، donc c'est pas la peine نحوسو عليه، كي يجي وقتو ريكوبيريوه. شحال نحب نكسر هاد الكتاب. Bon alors، واش درت au niveau des runes برك يا اخي؟ On a récupéré communion volume 2. Alors volume 1 تزيد لنا une fiole de sang، volume 2 تزيد لنا 3. انا نيكيبيها باش يكونوا عندنا 24. Alors نخلي métamorphose anti-horaire ونخلي l'une لي كي نقتلو les ennemis ريكوبيريو des échos de sang، parce que راني حايب نطلع ال niveau تاعي، parce que vu que في la fosse vitalité ما رانيش نسي نطلع la vitalité à 35 et la force à 30. On va essayer quand même و sans perdre de temps. واش نديرو في هاد la vidéo يا اخي؟ قلت لكم نروحو نعاودو نولو ليارغول. Alors درنا يارغول déjà، mais شنو درنا؟ لي شغل la ville تحتانيه كاع ما طلعناش الفوق، اسما ما شفناش واش كاين. C'est pour ça que في la vidéo هادي راح نشوفو يارغول من الجهه الفوقانيه. باش نروحو ليارغول، c'est la troisième tombe هادي. هذا c'est pas la peine تخرجوا فيه، parce que هذا c'est ال chandelier اللي شعلناه من الاول. دوك تفهموا علاش، parce que هو مكسر كسروه، دوك تفهموا علاش. نخرجوا في يارغول le village invisible. À tout de suite. Voilà، نخرجوا لهنا وين كنا نشوفوا هذوك les araignées هذوك الكبار، هام ليك لهيها و voilà. Alors en premier temps حنا واش نديرو؟ نحبطوا لهنا ريكوبيريو un morceau de pierre. Déjà انا ريكوبيريو énormément، بالك l'arme تاعنا نطلعوها حتى ل plus 9 واقيل. نحبطو غير لهنا، mais c'est pas la peine نحبطو من تحت وكنا نصوطيو هنا. علاه نصوطيو هنا؟ Par la simple raison باش le papier هذا يجينا على ال côté ليكيديوه ويجي صاحبو، نزيدو ليكيديو هذا. Voilà، une fois ليكيديو هادوما، علاش جينا لهنا؟ باش ريكوبيريو ال morceau de pierre ونزيدو ريكوبيريو un heaume. Un heaume تحبو لبسوه لبسوه، انا ما يعجبنيش ليك يبان راس الدنيا. Bon OK، je préfère le pack des loups تاعي. نعاودو نطلعو. هاني داير la lampe هادية justement pour mieux éclairer la zone، on sait jamais تخرج لكم l'image كحله ولا. Je suis pas pro في le réglage تاع la vidéo. Alors لهنا ce que je vous conseille c'est que تحبطو تجريو لتحت، شغل كاين بزاف les ennemis في دارو نسيو نتريبليوهم كاع، شغل راك شايف شغل ميسي نتريبليوهم كاع وندخلو لداخل نقتلو واحد la sorcière. Alors نديرو هكذا، نحبطو نجريو اللي كيديرو هادوما اللي كيديروهم كاع هكذا با با با. هاي ديك la sorcière الفوق، تجو لهنا نطلعو اللي كيديرو هاد la sorcière. Voilà، une fois تموت la sorcière، شوفوا les ennemis شغل واش يصرى لهم، شغل جاي من crise. دوكا يجونا ساهلين، دوكا en deux coups السلام عليكم. Voilà، اللي كيديرو les snipers، يزيد يجي هذا يزيدو هذا، وما نطلعوش plus loin في الدروج parce que كاين هاد التيلا فوق راسنا. هكذاك وقاسني يعني شغل ما يحشمش. Voilà، ما نطلعوش plus loin parce que كاين هاد التيلا فوق راسنا تحكمنا ترجعنا la zone. J'ai pas que ça à faire. Alors نجو هنا ريكوبيريو un item. Alors ريكوبيريو des balles على la sorcière اللي قتلنا، ولا هنا لداخل في هاد la cellule ريكوبيريو un item. Alors واش يقول لنا هاد ال message؟ Le rite de Mensis doit être stoppé ou bien nous deviendrons tous des monstres. Alors هنايا راهو عطانا وشنو هادي؟ Gemme sanglante humide de foudre. Bon, elle n'est pas intéressante، ما نفهم لكم عليها. Alors le message هذا واش يقول لنا؟ يقول لنا que ال problème كاع راهو صاري في le rite تاع منسيس. منسيس c'est une zone اللي نروحو لها من بعداك. Une fois نكملو منسيس هاد le cauchemar هذا كاع يحبس. Alors هنا عندنا un باب. اعزكم الله une porte fermée. نجو لهنا، ندخلو، نروحو قبالو، نمشو شويه، يخرج un ennemi مورانا، ليكيديوه rapidement parce que en face شوفو واش عندنا. Si نديرو له un contre، عنده la barre de vie تاعو un petit peu طالعه شويه. طبعني. Alors non seulement طبعني، en plus قال لي c'est ta faute، سمعتوه. Alors نروحو نقتلو la sorcière باش ما يزيدوش يخرجو هاد les ennemis. هاي ديك لهيها au fond اذا كنتو تشوفو فيها. ما تلتاوش ب les ennemis هادوما لي invoquات. حنا l'objectif تاعنا نقتلوها هي، parce que une fois نقتلوها كلشي صرا لهم en deux coups يموتو. Voilà، نحلو الباب اللي صبناها مغلوقه من قبل، جينا منا حنا بالدرجه هذوما. ريكوبيريو les items، des balles. هاد les statues toujours يخلعوني، toujours نضربهم يبانو لي des ennemis nécrosants، parce que شوفوا شغل ماشي شغل يبانو à part على الديكور. كاين واحد les sons mais بصح bizarre. نريكوبيري une rune normalement، اذا ما خفتش كدبني ربي. نشوفو les notes تاعنا، c'est héritier. Voilà، héritier عندنا déjà héritier، هادي volume 2. Héritier c'est كي نديرو une attaque viscérale نربحو plus des codes sang. نحبطو منو. Alors هنايا وين ça va se compliquer شويه. En premier temps ما تجوزوش على droite، اطلعوا من الدروج، اكتيفيو شويه، حبطو هنايا على droite، حبطو غير بالعقل. Voilà، باش نروحو نقتلو une sorcière. La sorcière هاي هنا، نقتلوها rapidement هاد la sorcière هادي. Ensuite هذا normalement نقدرو نديرو un backstab. Voilà، je ne sais pas علاش ما جاش ال backstab، mais bon. Voilà، une fois نقتلو هاد la sorcière نكونو tranquilles. عندنا des ennemis فوق راسنا donc. Alors هنايا ما تحبطوني منا ni على la gauche، نحبطو tout simplement في la cage هادي parce que عندنا une clé ريكوبيريوها. هاي ليك عندنا هاد le chasseur apparemment حياتو كاع هو يستنى ب la clé هادي، و apparemment il est dangereux parce que مغلوق عليه. هنايا عندنا un papier ما باش اذا كنتو تشوفو فيه، نديرو épée à deux mains، نسيو نضربو باك نقتلوه tant mieux، parce que لو كان ما نقتلوش نخرجو نضربو مع هذاك سماطون. Alors ليكيديو هذا، انا ماركيتو هذا attaque viscérale وحده جبتو علاه، parce que كي تكون عايشه la sorcière la barre de vie تاعهم تكون طالعه. 4 fioles de sang، petit tonitruche. Alors هذا petit tonitruche c'est quoi؟ C'est une arme اللي demander l'ésotérisme. هاي ليك شغل تخبطوها في الارض، شغل يجو des شغل la foudre هكذا في الارض، شغل تيريسيتي. Bon كي تكون عندكم l'ésotérisme طالعه تقدروا تيتيليزيوها، elle consomme des balles. نعاودو نخرجو منها، نعاودو نطلعو منين جينا. Voilà، هادوك نطلعو بهاد الطريقه هادي. هاوليك عندنا araignée اللي يحب يشوفها قريب. وفي هاد la zone نروحو غير بالعقل على parce que عندنا هادوك les sorcières، هادوك العجايز الصامتين هادوك، نسيو ناتيريهم بالوحده. هامليك هنايا déjà هاي شافتنا وحده، ça va تجي. Je sais pas علاش ضربت قبل الوقت. نسيو نجو لهنا، نزيو ناتيريو deuxième هادي. راهم دايرين كاع. Bon انا نحي les antidotes، نيكيبي الاخر les poignards empoisonnés تاعي. Voilà، moment deux coups نزيدو هادية. Très bien. هنايا كي تشوفوا l'item هذا اللي هو هنا c'est pierre de sang. Bon هادية ما تحشمش هادي وما نروحوش بعيد، ريكوبيريو برك pierre de sang لهنا. Alors هنايا يلزمنا نروحو نجريو. راكو تشوفوا راهم واقفين هادوك النساء هادوك، نروحو نجريو على la droite parce que هاد الرتيله هادي تيري شغل واحد اللازار هكذا نسيو نيفيتيوه وندخلو لتحت. هايا très bien، شغل اجرو شوية ومن بعدك شغل صوتيو هكذا باش تيفيتيوه. اما تو كاع très bien، نلحقو ال premier chandelier. بصح قبل ما نشعلوه نروحو نقتلو هذا il est très important، هاد le lézard هذا يمدلنا des pierres de sang. Très bien, deux pierres de sang. نعاود نولي le rêve de chasseur باش نطلع l'arme تاعي. Normalement je crois que نطلعها plus 7. Normalement plus 7 oui. راح نطلعو l'arme ومن بعد نجو نشوفو ال niveau. Alors fortification exactement à plus 7. شوفو كشما عندنا كش gemme ملاحة. Non ما عندنا والو. علاش قلت لكم هذيك la gemme de foudre اللي ريكوبيري ماشي مليحة؟ شوفوا les dégâts تنقص كلش 0 0 0 باك تزيد لنا attaque de foudre 170 plus 33 et c'est pas intéressant. Enfin toutefois c'est libre à vous كيما تحبوا نتوما، تحبوا تزيدوا، تحبوا ديروها، تحبوا ما ديروهاش. شوفوا les nécrossangs نطلعوا niveau تاعنا malgré عندي 23000 واقيلا demandé plus. Enfin, 22 000 demandés. Enfin, on va voir هكذا ونشوفو. Bienvenue. Très bien. Alors, أنا نزيد un point. L'endurance, non. En force. Alors, نزيد un point en vitalité. Allez. نزيد un point en vitalité. Voilà, نروح 1600 écho de sang مليحة. Parce que علاش دوكا واش راح يصرا؟ انا حين نتلاقاو مع 3 chasseurs صامتين واعرين بزاف، mais شنو كاين une technique كيفاش نجيبوهم. C'est un peu cheaté mais vu que c'est un guide bon نشوفو كيفاه. Alors هنا ما نخرجوش في le village de Yahar'gul، نخرجو في la chapelle de Yahar'gul. قلت لكم les chasseurs هادو كاين تكنيك كيفاش نقتلوهم. Bon c'est vrai que كاين des joueurs حين يكتبوا لي في les commentaires oui راك تريشي وكذا. Il faut savoir que c'est un guide, c'est pas un let's play ولا. نصوتيو هنا برك. هاد الكلاب هادو نسيو ليكيديوهم maximum. Voilà قلت لكم لا ما ماتش والله ما يحشم. Donc قلت لكم c'est un guide, c'est pas let's play. نسي ندير maximum باش les joueurs اللي ما يعرفوش يلعبوا bien يقدروا يجوزوا plus facilement que ça. Alors هنايا عندنا une sorcière هنا و quatre لهيها. انا واش ندير؟ نروح نقتل en premier temps la sorcière ومن بعد تشوفوا la technique. La sorcière هي الاولى. Une fois نقتل la sorcière je vais me précipiter ناكتيفي نماركي هذا وندير له un backstab. كي ليكيدي هذا ومن بعد الاخرين يجوني ساهلين. نجي لهنا ناتيري هذاك وحدو نجيبو هكذاك وقاسني يعني. Voilà نروح liquider les snipers. Deux fioles de sang. نعمر الدم تاعي parce que علاش؟ Parce que راني ريكوبيري 8 fioles de sang دوكا وماشي في باطل ريكوبيريهم دوك تفهموا علاش. Alors عندي un ennemi هنايا. Voilà ريكوبيري 8 fioles de sang. نجي نحل الباب هادي وشوفو وين نخرجو. شفيتو كي جينا la première fois لياغول كانت باب ما قدرناش نحلوها raccourci. هاوليك le chandelier راهو لهنا مكسر، كسروا هاد les chasseurs لهنا. Alors كاين واحد راهو هنايا كي تشوفوا فيه، واحد un peu plus loin وواحد راهو تحت راسي. انا واش ندير؟ نجي منو نحبط غير بالعقل لهنا، ندير épée à deux mains باش نروح ندير backstab اللي راهو في الدروج لتحت، راهو مخبي لتحت، ندير له un backstab. ودوك تشوفوا la technique واش ندير لهم. Alors واحد هاوليك ندير له un backstab. Une fois ندير له le backstab نهرب. Eh oui نهرب، نعاود نولي le chandelier الاولاني تاعي. Normalement يتبعوني. Voilà راهو جاي، ça fait plaisir. Espérons que يتبعني. دوك تشوفوا la technique. هي ce qui est bien c'est que كي نقتلو واحد ونموتو مع واحد اخر، ce qui est bien c'est que هذاك اللي قتلناه ما يعاودش يخرج. C'est ça ce qui est bien. Alors واش نديرو؟ نجو له لهنا، نوقفو له هنا. Bon هاو جاي واحد برك. Voilà نوقفو هنايا، شوفوا la technique. Voilà نضربو une fois نولو اللور. هادي ما جازتش. هم جاو في زوج، هم في زوج هنايا. نسي نضربهم maximum، ما نروحش من جهة الباب parce que يدخلوا. Voilà ça fait plaisir، ما قعدلهمش بزاف الدم. واحد راح يموت، خلاص قعد واحد، خلاص ما قعدلوش normalement. ما ماتش. Voilà هنايا مات. Alors une fois نقتلو هاد les deux هادوما، ريكوبيريو griffure. Griffure وشنو هي؟ C'est une rune لي تاميليوري، هاي ليك تاميليوري les attaques viscérales تاعنا. Alors كاين une autre technique، تجوهم لهنا لهاد الدروج، تجو لهاد الدروج هادوما، تطلعوا شويه هما يتبعوكم، نتوما طلعوا شويه وعاودوا حبطوا شغل هكذا. شوف اطلعوا شويه، الاخرى دير اللازير تاعها، دير اللازير تاعها، نتوما عاودوا حبطوا اللازير هذا يقتلهم ainsi de suite. بصح وشنو يجوا بالواحد. Ce qui est bien دوكا c'est que، ce qui est bien c'est que قعد غير واحد le plus pénible فيهم، le plus يا شو والله ما كنت عم بالي هنا هادي. يقعد صامت فيهم. الصامت فيهم عنده واحد l'attaque un petit peu spéciale، شغل عنده un canon بلاصة l'arme à feu، عنده un canon لو كان يقيسكم بحبه السلام عليكم. Alors ايا très bien وليك راح ليها، ما نقدر ندير له un backstab. نروح له على droite، espérons يكون داير. ندير épée à deux mains باش يكون ال backstab. راكم تشوفوا le canon هو رافدو، هذاك هو اللي لازم تيفيتيوه. Alors هنا ديرو وليو اللور، كي يدير l'arme à deux mains هكذا ça va ça marche. بصح كي يدير l'arme كي يدير l'arme تاعو شغل يجبد le canon تاعو، بداو غير ديرو des esquives parce que ça serait pénible من بعدك. Voilà هنايا بداو غير ديرو les esquives parce que soit ديرو les esquives ولا كونوا شويه قراب عليه، parce que لو كان يتيري ب le canon هذاك تموتو one shot direct، ما يحوش يفهم. Donc soit نكونو قراب عليه ولا c'est bizarre que ما قصدوش لهنا. Ça serait bête لو كان يتيري لهنا ونموتو. Espérons que ما يتيريش برك، parce que لو كان يتيري problème. Espérons ما يتيريش. دير l'arme à une main. يا دير l'arme à une main ياو. هرب لي. يا très bien. Normalement هنايا نجيبوه. Voilà, très bien. نقدر نقول لكم c'est la première fois اللي نقتلهم du premier coup. Alors récupérer 20 balles. Bon, alors هنايا عندنا deux possibilités: soit نخرجوا منا ولا نحبطوا لتحت. Je préfère en premier temps نخرجوا منا خير باش نوري لكم l'ennemi الصامت تاع le jeu. Alors هاد la boîte هادي اروحوا موراها غير بالعقل. Normalement ديروا لها une attaque chargée, موراها une autre attaque. Voilà. شتو c'est une boîte تبان ثقيله هكذا بصح شحال خفاف. Alors لتحت ما كاين والو parce que حبطنا déjà. On va éliminer هاد le sniper باش ما يقلقناش, باش ما يعاودش يخرج. كاين sorcière هنا الفوق اللي كيديروها. Voilà. Ensuite يجينا une autre boîte هاي اللي هنا لتحت. Enfin, سميتهم les boîtes, sais pas علاه هو البوايط تاع les crânes. هنا عندنا deux ennemis, عندنا un sniper مع حبيبنا اللي كيديروه. Voilà, اللي كيديروهم c'est juste pour gagner des échos de sang parce que ما كان حتى item. نروحو نقتلو la boîte هذيك, j'espère راهي دايره لها. Voilà, très bien, parce que نقتلوها parce que récupérer l'item اللي هنا, c'est des pierres de sang. La technique معاهم هذه هي, c'est attaque chargée موراها deux attaques, deux pierres de sang. انتيك شوفوا les kidnappeurs راهم ميتين, قتلوهم كاع شغل comme si que هاد les boîtes هما اللي قتلوهم. Alors هنايا راكو تشوفوا كاين ثلاثه لهيها. نتوما واش ديروا؟ شغل هي normalement يحطوا لكم ثلاثه باش تروحوا تسيو تاتيري واحد. بصح راكو تشوفوا هاد الشريطه اللي على la gauche تبوجي فيها واحد لداخل. حنا en premier lieu نسيو ناتيريوه, نسيو نضربو هكذا, نجو لهنا ولا sais pas راح باش يخرج. Voilà, attaque chargée. Voilà, يشوفنا الاخر كي نقتلو هذا, يشوفنا هذا يجي, نولو اللور نديرو له des esquives, attaque chargée. Voilà. شتو la technique, c'est que نخلوه يجي يضرب, نديرو esquive, نديرو un dash. هم عطانا gemme humide de chasseur, هادي من بعد نشوفوها بالك مليحه. ها عندنا un chasseur لهنا وميت. واسمهم déjà هذوما les kidnappeurs. Voilà, عندنا un kidnappeur ميت. نزيدو ناتيري واحد. Alors قلت لكم وشنو هي la technique, c'est que ناتيريوهم نجيبوهم شغل يديرو une espèce d'attaque هادية, نديرو attaque chargée نضربو. Voilà, ونديرو ومن بعد كي يقعد لنا هذا, c'est par formalité برك راهم نقتلوه باش نربحو des échos de sang. ما تقدروش ديرو لهم des backstab, نضربوهم هكذا. Voilà, très bien. Bon, normalement هنا ما كان حتى item ريكوبيريوه, قتلناهم برك parce que حنا la zone اللي تهمنا و la zone تاع ال boss وشنو هي, c'est لتحت لها وين قتلنا la première boîte. La zone تاع le boss هاي ليك, شوفوا la ligne rouge هكذا تحت la zone تاع ال boss, نروحو لهاديك la zone. Alors حنايا sais pas est-ce que bon نحبطو نقتلو لي راه من تحت parce que il faut savoir que كاين des ennemis في la cellule اللي كنا فيهم. Bon, ما طاحولهمش منا. Je suis en train de réfléchir. Bon, راحو منا, نعاودو نولو منين جينا. عباك لو كان صح انا اللي كنت نلعب راني متصافي longtemps, نجري نخبط في الحيوط تقول عما. نحبطو لتحت باش ريكوبيريو des pierres de sang باش نقدرو نطلعو l'arme تاعنا plus 8. Alors نحبطو لتحت كاع. Premier ennemi هاوليك, شغل c'est un loup-garou, sais pas, loup-garou في بلاصة loup-garou شغل معفن كاع في بلاصة زعكا تاعو عنده رجل ماكو تشوفو فيها. نسيو نديرو له un backstab, espérons يجي. Très bien. نريكوبيريو fragment jumeau علاه. Il vaut mieux garder l'arme تاعكم هكذا parce que ديروا لهم plus de dégâts هاد les loups-garous هادوما. هنا وين هضرنا مع اديلا من قبل، نشوفو que les kidnappeurs ميتين، قتلوهم كاع، deux pierres de sang. Apparemment les kidnappeurs اللي كانوا لهنا عندهم des pierres de sang، لو كان عطاوهم لنا من الاول ماشي خير. Alors نكملو نطلعو premier étage، يجينا un autre loup-garou، mais normalement هذا شويه ساهل parce que دوك يجوز باش نديرو له un backstab. Voilà كنت تشوفو شغل عنده زعكا. Voilà ونقضيو عليه، نزيدو ريكوبيريو deux pierres de sang واحد اخرين. عمليك عند voilà عم عندها kidnappeur. Voilà وهنا c'est la zone تاع le boss وين ضاربنا مع بارل، donc شتو عاودنا ولينا وين كنا. Voilà une fois نكملو من la zone هادية، une fois نكملو من la zone هادي هنايا اسمها خلاص، on a plus rien à faire. قتلنا les trois chasseurs، ريكوبيرينا les pierres de sang تاعنا. واش نديرو؟ شفاو في la première vidéo تاع يارغول كي جينا قلت لكم كاين واحد l'ascenseur نديبلوكيوه كي نعاودو نوليو ليارغول. Alors l'ascenseur هذاك justement انا حين نديبلوكيوه، دوك نشوفو وين يخرجنا l'ascenseur هذاك. بالكو برك كي تدخلو كاين un ennemi على la droite، ها هوك اللي كيديرو l'ennemi هذا l'ascenseur، ها هوك شوفوا وين نخرجوا. Voilà راح نقتلو حاجي. Très bien. Tiens طلق لي un item bizarre، deux fioles de sang صحيت. Voilà une fois نديبلوكيو l'ascenseur نعاودو نطلعو le chandelier تاعنا. شفتو شحال مختار نروحو le rêve de chasseur parce que علاه رانا ريكوبيريو les fragments de pierre، les morceaux de pierre بزاف. نولو le rêve de chasseur ونطلعو ال niveau تاعنا. Voilà alors نروحو نطلعو ال niveau تاع l'arme تاعنا. Je sais pas شحال عندي les fragments، جاب لي ربي ما قدرتش نطلعها plus 9، عندي 10. دوكا يدوموندي لي 5، كي نزيد نطلعها plus 8 باش نطلعها plus 9 دوموندي لي 8. Voilà يخصوني 3. Très bien. نشوفو هذيك la gemme اللي رفدنا واش فيها. والله la gemme اللي رفدنا ما فيها والو tout compte fait، donc il vaut mieux نريحو هكذا. نشوفو واش نطلعو. نطلعو à 35 la vitalité تاعنا. Les nécrosangs normalement ما عنديش بزاف، ما je crois pas que نلحقو 20000 بهاد les nécrosangs. Bon معليش نروحو هكذا كيما رانا نعاودو نوليو parce que دوكا انا حين نديكوفريو une nouvelle zone في يارغول. شتو c'est relativement long، انا كنت حايم نديرها en deux parties mais vu que ما متش مع les chasseurs donc نكمل، espérons que ما نديباسي الساعه. Mais cette fois-ci au lieu نخرجو في la chapelle نخرجو في يارغول في le premier chandelier. هنايا نروحو direction تاع l'ascenseur هذا. نحطو هنايا باش حاجي ليكيديوه طلعتو. Voilà يعطيك يعطينا غير les deux fioles de sang هذا. Alors نروحو في l'ascenseur، mais شنو كاين قبل ما نحبطو لتحت؟ كاين شغل un passage secret، نديرو هكذا ونصوطيو لهنا، voilà. هنايا يجونا زوج كلاب، ناتيريو الاول. même الكلاب ولاو يعرفو يديرو les dashs، تسقمت لا نعرفو نديرو les dashs. Alors هنايا عندنا هرب، لازم نديكيديوه قبل ما يهرب. Voilà، يا deux pierres de sang. شوفوا لتحت واش عندنا، نزيدو ريكوبيريو deux pierres de sang واحد اخرين. À ce niveau-là تقدروا تولوا le rêve de chasseur باش تطلعوا l'arme تاعكم، parce que هنا راح ريكوبيريو deux pierres de sang، حنا خصونا غير ثلاثة. ناكتيفيو parce que الكلاب هذوك يعاودوا يخبطوا، شفتوها كلاب حمورة يعاودوا يخبطوا. Voilà voilà، une pierre de sang. تسمى دوكا نقدروا نطلعوا l'arme تاعنا plus، غنعاودو نخبطوا الكلاب. شفتو حنا ما نلتاوش بهم، ندخلو لهنا وناكتيفيو هاد le mécanisme. باش نخرجو شغل في zone من الجهة اللي مليحة تاع ياقوت. Alors هنا en premier temps je vous déconseille تروحو قبالة، ارواحو منو كيف كيف باش ريكوبيريو pierre de sang. عندكم le loup-garou هدايا بالاكو يدير les dégâts. عنده le même pattern مع les loups-garous. Voilà، شتو il est relativement simple، ساهل ماشي واعر بزاف، فيه غير العفن. ديكيديو هاد le sniper ما يديرونجيناش. نعاودو نوليو. ما ريكوبيريتش l'item هذا، six fioles de sang ماشي في باطل اللي تعطاوهم لنا. نجي لهنا ندخل، عندنا sniper في الدروج هنا لتحت، ندير l'épée à deux mains parce que عندي loup-garou هاوليك. ليكيدير voilà، récupérer une gemme. هادي une gemme على بالي اللي فيها les dégâts. عندكم برك لهنا كاين حاجه، نخرجوا هنايا برك باش نوري لكم. راكو تشوفوا هاد les ennemis هادوما، لو كان نقتلوا هذا اللي راهو هنا ça serait magnifique لو كان نقتلوه. Très bien، نقتلوه ونعاودو نوليو rapidement قبل ما يلحقوا صحابو. اذا قتلنا هذا c'est magnifique parce que هذا هو الصامت فيهم كاع. نعاودو نطلعو ليكيديو sniper. Voilà، نحطو على la droite ماشي على la gauche، دوك تفهموا علاش. ريكوبيريو micro-sang épée à deux mains، نزيدو ليكيديو هاد ال boîtier هذا اللي هنا. صافي في هاد la zone ليكيدينا زوج، يقعدو لنا normalement زوج. Voilà، une fois ليكيديوه نعاودو نطلعو. Normalement le sniper راه عاود خرج، ما خليتلوش même pas الوقت يخرج. OK، بالكو هادوك les boîtiers يتيريو شغل واحد بزاف هكذا، sais pas شنو، mais يدير les dégâts. Alors حنا لهنا خرجنا من قبيل، هنا درنا على la gauche. دوك حنا واش نديرو؟ نروحو قبالة كاين une sorcière نقتلوها، ما نلتاوش ب l'ennemi هذا. L'objectif تاعنا c'est la sorcière. Une fois نقتلوها l'ennemi هذا bon deux coups يموت. Voilà، très bien. نحبطو في السلوم هذا. Voilà، نجو لهنا. Très bien. Voilà, يقعدوا لنا deux boîtiers، كاين واحد en face. حنا نسيو نبداو بهذا. Voilà, يقعد لنا واحد. Une fois يقعد لنا واحد. Voilà صحيت. صامت، شتو السقلة تاعو شحال نقصت ليه. هاي يمشي، هاي عطاوني une gemme واحد اخرى. كاين une rune très importante ريكوبيريوها لهنا، هاي هنا برك Lac ésotérique volume 2. Alors مقبل خرجنا من الباب هادي لهنا، خرجنا منه. راكو تشوفوا العباد كشراهم لهنا، شغل comme si حبوا يتعلقوا ولا حبوا يهربوا ولا sais pas c'est quoi. من بعد شغل ترونسفورماو هكذا en pierre هكذا. حنايا من قبل خرجنا من هاد الباب، كنا واحد عاودنا طلعنا وجينا من الجهه اللي منها. Voilà هاي ليك la première zone لهيها، la zone تاع le boss راهي لتحت. Du coup راني نخمم est-ce que نروح ندار مع le boss ولا نروح نطلع l'arme تاعي à plus 9. نشوفو شحال عندي 8، donc نقدر نطلعها plus 9. بصح باش نطلعها plus 10 demander لي un morceau un rocher de sang، rocher de sang ريكوبيريوه un peu plus tard dans le jeu. نقول لكم حاجه، نروح نطلع l'arme تاعي، نروح نطلعها plus 9 باش هكذا نوري لكم كيفاش حتى كيفاش تلحقوا عند ال boss. بالك تكون تلفت لكم ولا. Alors tout simplement bon ما نقدرش نعاود نطلع منه، mais tout simplement كيفاش نعاودو نولو عند ال boss. دوك نروح le rêve de chasseur. Bon نقدر نطلع من هاد الدروج ولا نطلع منا كيما نحب. بالك وبكي تعاودو تولو منا le sniper هذاك اللي كاين في الدروج الفوقا. مات، قتلته نسيت. Je suis en train راني نخمم ندير واحد العفسة. Bon pour faire vite نروح le rêve de chasseur rapidement. Marque de chasseur. نخرج le dernier chandelier تاعي. نتلاقاو في le rêve de chasseur directement. Voilà. Faut savoir que la zone هادي خلاص راني كملتها، درت كلش، ريكوبيريت كاع les items. دوكا واش يقعد لي؟ Voilà نطلع l'arme تاعي à plus 8 à plus 9. كي نطلعها plus 9 شوفوا demander لي un rocher de sang باش تطلع plus 10، وكي طلع plus 10 تكون assez puissante. ريكوبيريو la gemme لي جبت من قبل، ها هيك فيها 207، هذه هي. Fortification ما كاش حاجه vraiment. Voilà 207 راني مليح. Contre le boss هذا نكونسييكم يكون عندكم un papier de feu ولا papier de foudre كيما تحبوا. انا je vais équiper les papiers de foudre parce qu'il est sensible للنار et la foudre en même temps. نطلعوا le niveau تاعنا. La force, voilà. Je fais à 410 de dégâts. Très bien. Adieu, brave chasseur. Puissiez-vous trouver. نشوف حاجة برك. Voilà, راني ملاح. Alors, نروح directement باش نوري لكم كيفاش تروحوا directement عند le boss. نخرجوا في Yargoul le village invisible. Alors une fois نخرجوا في Yargoul، في الطريق نحكي لكم شويه على le boss. Alors le boss هذايا il est شغل هو ساهل، mais شنو عنده واحد les sorcières يعاونوه. هادوك les sorcières هادوك نسيو اللي كيديوهم هما الاولين، اللي كيديوهم هما الاولين باش هكذا ما يلقوناش بزاف. شتو en deux coups راني نجيب بالك تدخلوا directement في l'ascenseur راهي لتحت، لازم تشفاو راهي لتحت l'ascenseur نجيبوها. Alors عنده واحد الحاجه شغل يدير une orbe هكذا فوق راسو، شغل الدنيا autour de lui تولي حمرا هكذا، ينقص لكم بها الدم. حنا واش نديرو؟ انا on va se mettre entre ses jambes، تسمى نجيبوها بين رجليه. شتو قاعد نهضر نهضر حتى وين راح لي le raccourci، parce que il faut نجوزو منا عند le boss. Voilà، لازم نجوزو منا. Donc وعنده واحد l'attaque، évitez وها coûte que coûte، يعني ما تروحوش كاع ليها. وش يدير؟ شغل يتقيا. Alors كي يتقيا évitez وه maximum. كي يتقيا شغل يحط واحد العفسه خضرا هكذا في الارض، شغل لقيها خضرا هكذا، ما يلزمش تكونوا فيه. لو كان تكونوا فيه، au bout de 3 secondes تموتوا. Donc هذا كي تشوفه يتقيا غير جبدو روحكم. En tous les cas، دوك كي نلحقو عندو تشوفو le pattern تاعو، il est vraiment simple. Alors حنا باش نروح عند le boss نروحو قبالو نقتلو هاد la sorcière. Voilà، نحطو في السلوم. كاين des items، شوفو واش عطاونا: deux fioles de sang، deux balles. هنايا دوك les boîtiers ما نلتاوش بهم parce que حنا l'objectif تاعنا c'est ال boss. تقدروا تنفوكيو un PNJ لهنا، renégat Antal لي جا مع بارل مازال يدور لهنا. Alors la zone تاع le boss هاي لك، هادي هي. نخليكم على la cinématique. راكو تسمعوا في les sorcières، هادو هما اللي لازم نقتلوهم من الاولين. Donc هادو يريحوا le boss يجينا صعيب. En plus طاح على راسو. راك تشوفوا هاد الخضر هذا اللي هو في الارض، هذا هو القيا تاعو، شغل l'acide. واش عامل؟ Alors en premier temps واش ندير؟ نروح نجري على la droite، نروح نجري نجري ما نشوفش كاع في le boss، وندخل على la droite لهنا، نطلع دروج نروح نقتل les sorcières. هذه هي الحاجة الأولى، c'est نقتل هاد les sorcières. Voilà، بالك يطيحوا لكم من تحت، parce que بعداك تبداو تجروا موراهم باش تقتلوهم وال boss يصيب غدو. يتيري بالعيبة، donc plus يتيري بالعيبة 200. سو شغل راهم يعطولو la force ولا sais pas واش راهم يمدولو. La dernière sorcière، نعمرو الدم. تسمعوا هادي هي اللي درنا les dégâts. حنا شوفوا وين نروحو، نروحو directement بين رجليه. نروحو نضربوه بين رجليه شويه، نولو اللور نصواني وراحنا. نولو اللور، ما تعدلوش بزاف. شفتوا هذه هي l'attaque اللي قلت لكم ايفيتيوها، نعمرو الدب تاعنا maximum. Vu que ما قعدلوش بزاف. Voilà. يعطيكم الصحة. Très bien. عطانا épine dorsale jaune، هذه نسحقوها في les donjons calice. Bon, une fois نقتلو le boss هذا، شفتوه جاب لي ربي ساهل، ريحولو بين جاب لي ربي j'ai utilisé deux fioles معاه برك، ريحولو غير من جهة رجليه. طلعوا l'arme تاعكم، papillon de foudre وضرب maximum. كاين une autre technique، شفتوه من الاول شغل كيطاح هكذا، شغل يطيح هكذا على كتشو، تقدروا تروحوا لو كان تروحوا من جهة راسو وين كاين ال corps هذاك، تونشينيو له الضرب يريح هكذاك ما يبوجيش كاع. Très bien. نطلعوا لهاد la zone لهنا، تعجبني بزاف داير، شو شغل magnifique، شغل هاد العباد هادو قاعدين هكذا، شغل on dirait ماتو هكذا، ماتو يسناو، sais pas واش يسناو، mais ماتو يسناو. نشوفو هاد le chasseur هذا، examiner la momie. Voilà, نعاودو نخرجو في le centre des conférences، parce que apparemment le centre de conférences هذايا كاين une histoire فيه، mais ما نشوفوهاش في هاد la vidéo، نشوفوها في la prochaine vidéo ان شاء الله. Mais برك خرجنا في un deuxième chandelier. Faut savoir que كاين deux chandeliers في centre de conférences، كاين واحد في ال rez-de-chaussée وحنا لهنا في premier étage. نوري لكم برك les ennemis كش عاملين تاع هاد la zone باش تشوفوهم. هامديك c'est des étudiants شغل مخدومين بالماء. Bon, on s'en fout, mais pour le moment مازال ما نجو لهنا. نعاودو نولو le rêve de chasseur. نروحو ريباريو les armes تاعنا. Très bien. شفتو ياغول c'est une zone, c'est vrai que كبيرة وكذا، وجاب لها ربي درناها في فيديو طويلة تانيك. On a visité pas mal de نوقف هكذا. Voilà, on a visité pas mal de، سمحوا لي نحي ال casque. Voilà, on a visité pas mal d'endroits فيها، وشفتو le boss تاعها normalement راكو جبتوه ساهل، il n'est pas compliqué بزاف. Ce qui est compliqué فيها c'est que c'est une zone كبيرة ويلزم un peu technique. Si تبعوا le guide bien comme il faut, un peu technique تجيبوها facilement. طلعوا l'arme تاعكم، شفتو كنت في niveau 6 كي بديت، راني وليت في niveau 8، niveau 9 دوكا وقعد لي un niveau باش نكمل la fortification تاع l'arme تاعي. Voilà, donc on a fait le tour. La prochaine vidéo, إن شاء الله, ça va être le centre de conférence. C'est une université. شتو فيها des ennemis شغل comme si que كانوا des étudiants بعداك ب la transfusion de sang ولا هكذاك. On sait pas واش راح يصرا في centre des conférences. Mais هادشي كاع نشوفوه في la prochaine vidéo ان شاء الله. En tous les cas يعطيكم الصحة اللي تبعتوا معنا la vidéo. Si عندكم des commentaires ولا on sait jamais نسيت un item vu que c'est une zone كبيرة، خلونا un commentaire. هذا c'est un guide باش نيفولوي le guide هذا، c'est ب les commentaires، ب les points forts, les points faibles. Et prochainement ان شاء الله كي نديرو un guide يكونوا عندنا des points خير بالك خير من le guide هذا، parce que c'est le premier guide تاعي تاع Bloodborne. C'est jamais ما j'ai toujours aimé ندير un guide, j'ai toujours voulu ندير un guide تاع un jeu vidéo, mais كيما قلت لكم au début كاع j'avais pas assez d'expérience, j'avais pas assez de matos, mais دوكا الحمد لله on fait avec. C'est un guide typiquement algérien avec un humour algérien راكو تشوفوا. Voilà, يعطيكم الصحة et on se dit à la prochaine vidéo إن شاء الله. Rendez-vous في le centre de conférence. Voilà. أيا السلام عليكم.